السلام عليكم. عاودنا ولينا لكم في هذه لا تروازيام بارتي تاع ليكسبليكاسيون تاع لابليكاسيون امبيكوم. بون نفتحوا لابليكاسيون تاعنا. في لا بريمير بارتي كنا هضرنا على الانترفاس برينسيبال، وهضرنا تانيك على لو منو تاع لابليكاسيون واش فيها كوم دي زوبسيون. وفي لا دوزيام فيديو لا دوزيام بارتي هضرنا على واش كاين برودوي ستوك، وهضرنا على كيفاش ناجوتيو لي فورنيسور وكيفاش ناجوتيو لي كليون. في هذه لا تروازيام بارتي ان شاء الله نهضروا على لاشا وعلى لي فري ديفير، على الفونت، ونهضروا ثانيك على الفري ديفير. بون راني هنايا عندي خدمه، نروحو نعاودو. بون هنا ما عندنا والو بيان سور، لابليكاسيون راهي فيرج. نروحو المنيو تاع لابليكاسيون، نروحو نديرو اون ريستوراسيون باش نخرجو ديجا خدمه راهي واجده، باش نفهموكم تجينا الشرح يجينا سهل. بون نديرو ريستوراسيون ونخرجو لا ريستوراسيون هادية نرجعوها. بون ريستوراسيون فوالا. بون فوالا هنايا ديجا راني موجد 5 برودوي. نحبو نزيدو ان سيزيام برودوي، نديرو كيما فوالا نكريو هكذا. باغ اكزومبل نخيرو ديترجون، باغ اكزومبل نكتبو جيل جافيل اكزومبل. بري داشا 120، بري دو فونت 139، quantité d'alerte. هنا نكتبو لا ديسكريبسيون فينال جيل جافيل باغ اكزومبل 900 ml. ونديرو بلوس من الفوق باش يتاجوت لنا البرودوي. فوالا هذا لو برودوي يطافيش لنا هنايا. نحبو ناجوتيو ان برودوي، روحو توجور لو بلوس. هنايا تحب باش تفلتري باغ اكزومبل نكتبو دونتيفريس هكذا غير دي او يعطينا هنايا. سينو كاينه فيها ثاني فلتراسيون جينيريك، يفلتري باي لتر وين كانت يجبدها. باغ اكزومبل تكتب هنايا جافيل، هنا في لا تروازيام لين جافيل راهي في الوسط، نكتبو غير جافيل يجبدها. فوالا يجبدها. باغ اكزومبل تكتب هنايا 250 امل يجبدها 250 امل وحدها. فوالا هذه هي الحاجه ثانيك. سي ان افونتاج في لا ريشيرش جينيريك. بون تحب تاجوتي هنايا توجور تاجوتي. دوكا كي تحوس تاجوتي ما تقدرش، باسكو لابليكاسيون هنايا يلزم تبرميتي لك لا بريمير فوا عندك 5 تاع تاجوتي 5 برودوي، تاجوتي 5 كليون، تاجوتي 5 فورنيسور، 5 بون دو كوموند و 5 واسمو 5 بون داشا باش دير لو تيست تاعك. و الا كانت عجبتكم بيان سور تروحوا للمنيو تاع لاكتيفاسيون باش ديزاكتيفيو هنا وتخلي لابليكاسيون تخدم لك افي بور ان بري ريزونابل بيان سور. بون نروحو قلنا ثاني كليون هنايا. بون حنا راني موجد ديجا ان اكزومبلير تاع كليون فيه 4، وراني هنا ثاني موجد ان اكزومبلير تاع 4 فورنيسور. توجور تحب تاجوتي هنايا توجور تاجوتي. عندك هنايا عندنا لي بون داشا. فوالا هنا عندنا لي بون داشا. بون هنايا هنا تقدر تسوبريمي، تقدر تزيد. بون حنا باش نفهموكم لو برينسيپ، هادوما باغ اكزومبل لا ليست تاع لي بون داشا هادو اللي نديرهم ديجا من قبل. تحب تاجوتي ان بون داشا،
باغ اكزومبل رحت قضيت دخلت جيت ديريكتومون تسيزي لو بون تاعك لاجوتي هنايا دير بلوس ومن بعد تخرج لك هذه الانترفاس. بون عندك هنايا كي تكليكي هنايا اجوتي سور برودوي تعطي لك لا ليست. هنا عندك باش تفلتري كيف هنا عندنا لا ريشيرش جينيريك. باغ اكزومبل نكتب هنايا سينيال راهو في الدوزيام مو يخرج لنا ديريكت، غير نكتب سين يخرج لنا ديريكتومون سينيال. باغ اكزومبل هنايا 250 كيف نكتبو 250 يخرج لنا هذاك لو برودوي. هذه لافونتاج تاع لا ريشيرش جينيريك. باغ اكزومبل نديرو دونتيفريس كي نديرو اجوتي هنايا ديريكتومون يخرج لنا هذا لو بوتي طابلو فيه لا كونتيتي ديسپونيبل اللي راهي عندنا في ستوك و لو بري داشا تاعها. الا كان عندنا ولا كان تموديفيا باغ اكزومبل لو بري تروح للبرودوي تموديفي لو بري تعاود تجي لهنايا باش تدخل لا فاكتور تاعك. تيزي هنايا لا كونتيتي باغ اكزومبل شريت 100 بياس مثال، تروح كيف تعاود تولي باغ اكزومبل تيزي شامبون ودير اجوتي باغ اكزومبل هنايا كيف 100 بياس و تفاليدي باغ اكزومبل. ومن بعد تحب تفاليدي لو بون تاعك تهبط لهنايا لتحت على لا دروات تكليكي على هذه تعطي لك هنا باش تخير هذا لو طابلو. تخيل لي فورنيسور تاعك تكليكي سور اسباس تخرج لك كامل لا ليست. سينو تحب تفلتري تكتب لو فورنيسور تاعك يخرج لك، دير لا دات هنا تخير لا دات وقتاش. وإلا كان عندك ان ريغلومون إلا خلصت الفورنيسور تاعك راك تسيزي هنايا الخلاص تاعو. وإلا ما خلصتوش تخلي الشون فيد، تخلي هذايا فيد يبقى لك توجور تحت ريستا باي 28000 دينار و تفاليدي. فوالا كي تفاليدي راح تسيبو هنايا. هذا هو لو بون اللي درناه دوكا فيه. بون هذه لا كونتيتي اللي درناها هنايا راهي دخلت ديريكتومون للستوك. يعني كان تروح تفيريفي ستوك تاعك مقبله كان 216 ودوكا ولا 316. تحب تموديفي لو بون كي تموديفي باغ اكزومبل هنايا عندنا 120 كي دير 120 بليتو كان عندنا 100 باغ اكزومبل غلط هي نورمالمون 120 كي دير 120 ستوك تاعك راح يتموديفيا. وهنا اوليو يكون 316 راح يولي 336. وإلا تنقص كيف نفس الشيء يعاود ينقص لك من الستوك يعاود يريكتيفي لك هكذا. باغ اكزومبل ثانيك وإلا خلصت باغ اكزومبل الفورنيسور تدخل لك كيف باغ اكزومبل تخلص الفورنيسور تجي لهنايا للبون تدخل تروح ديريكتومون للبون يديرلو ان ريغلومون كومبلي يولي عنده سولد زيرو. ولا باغ اكزومبل درتلو انفيرسومون كي تفرسيلو هكذا 10000 دينار راح تبقى له 18000 دينار و تفاليدي. باغ اكزومبل راني فاليديت هكذايا كي تجي لهنا تلقى 18000 دينار اللي راهو يسالها لك وشهر المونطون هذا اللي من تحت راك طايلو 10000 دينار. فوالا هذايا فيما يخص لا فاكتور فورنيسور. دوكا نروحو لا بارتي لي بون كوموند لي فونت. هنا هذه هي لا 5ème روبريك كي ندخلو هنا. فوالا هنا ديجا راهم عندي ديجا اون كرياسيون تاع سيرتان بون كوموند. باغ اكزومبل هنا مثال نفاسي واحد باش نقدروا ناخذ باغ اكزومبل هنا من الفوق باش ناجوتيو بون جديد نديرو اجوتي اون كوموند. باغ اكزومبل هنا اجوتي اون كوموند ناجوتيو هي نفس البرانسيب مع لاشا صوف كو هنايا كي تكليكي باغ اكزومبل بون نفس الشيء بالنسبه لا ريشيرش بالنسبه لاجو نفس البرانسيب. هنا تكليكي ومن بعد تجي لهنايا دير اجوتي تكليكي على هذا لو بلس يخرج لنا هذا لو طابلو. هنا يعطينا لا كونتيتي ديسپونيبل يعطينا لو كو تاع لو برودوي يعطينا تانيك البري دو فونت
وعندنا لا كونتيتي اللي رانا رايحين نبيعوها باغ اكزومبل نسيزي، وعندنا البري فونت دو اون كاو باغ اكزومبل تكون عندك اون ريميز. باغ اكزومبل حبيت تنقص الفورنيسور ديرلو اون بوتيت ريميز باغ اكزومبل 45 دينار حبيت ترجعها 44 دينار، ولا باغ اكزومبل البري تاع البرودوي يكون زاد ونتايا نسيت ما زدتلوش، الوغ ترجعو باغ اكزومبل ترجعو 46 دينار وتفاليدي يطافيشالك هنايا. نفس الشيء تعاود تجي لهنا تكليكي سور اجوتي ان برودوي تخرج لك لا ليست باغ اكزومبل تخير شامبوان و تاجوتي، كي تاجوتي يخرج لك الطابلو هذا تسيزي لا كونتيتي تاعك. هنا الا كانت عندك موديفيكاسيون تموديفي سينون تفاليدي ديريكت باغ اكزومبل. ومن بعد كملنا البون تاعنا نروحو نفاليديو من تحت على اليمنى نكليكيو هنا يخرج لنا هذا لو طابلو. بون تحب تسيزي الكليون تاعك الا راك حافظ اسمو ديريكت، سينو ماكش حافظ اسمو تكليكي سور اسباس تخرج لك كامل لا ليست. باغ اكزومبل كليون 2 نفس الشيء هنايا عندنا الا كنت حاب ديرلو باغ اكزومبل اون ريميز من المونطون جلوبال باغ اكزومبل ديرلو ريميز تاع 80 دينار راح يولي لك نوفو تي تي سي 360. وإلا كنت باغ اكزومبل سي الكليون تاعك خلصك دير الريغلومون، سينو الا ما خلصكش تخلي هذا لو شون فيد ويبقى له ريستا بي تاعو 3600 دينار. وإلا كان باغ اكزومبل دير لك انفيرسمون تاع 1800 دينار راح يبقى لك الريستا بي 1800 دينار باغ اكزومبل. حنا نديروها. عندنا هنا تانيك كي تجيب باغ اكزومبل باش تكونسلتي هنا تقدر تكونسلتي لو كونت كليون باغ اكزومبل هنايا عندنا كليون 2 فوالا نديرو ريشيرش ديريكتومون يعطينا لو دو واش عنده هنايا باغ اكزومبل هو راه عنده ديجا دو بون، عنده هذا البون نيميرو 2 ماهوش خالص، وعندنا هذا لو بون نيميرو 6 راهو خالص فيه غير 1800 دينار. هنا يعطينا لو سولد كليون اللي هو 8360 دينار تاع لو كومول تاع لو بون نيميرو 2 مع لو بون نيميرو 6. هو يقول تي با اوبليجي باش تروح لاكاس وتشوف لو كونت كليون واش عندك فيه كوم سولد. تقدر غير هنايا من البون كوموند دير كامل هذو لي زوبيراسيون تانيك. بون كي ندخلوا في البون كوموند تقدر تدخل تروح لهنا باش تموديفي لو بايمون الا خلصك ولا ما خلصكش. باغ اكزومبل عندك تقدر تموديفي لي كونتيتي فوندو. باغ اكزومبل هنايا بعتلو 20 تعاود ترجعها 24 غير تعاود ترجعها 24 كيف راح تعاود تنقص لك من ستوك. ويلا باغ اكزومبل رجعتها 10 وفاليديت هذيك 10 اللي نقصتها راح تعاود تولي للستوك تاعك. تانيك باغ اكزومبل نقولوا نهار من نهارات تغلط له فيك كاش سلعه رجعتها تروح لهذاك لو بون اللي بعثلو فيه تسوبريمي باغ اكزومبل هذاك لو برودوي مثال هكذا تسوبريميه ومن بعد تفاليدي وتروح تكوشي فاكتور دافوار. هذه الكارو هذا الصغير فاكتور دافوار تكوشيه باش تعرف باش يافيشي لك بلي طار بلي يودي هذه لا فاكتور راهو رجع لك فيها سلعه. هنا تكوشي هذه افوار كي يرجع لك كاش نهار من نهارات سلعه باغ اكزومبل غلط لك فيها ولا غلط له فيها ولا وخلصك فيها تكوشي هذه افوار هنا باش تعرف بلي يودي هذا البون رجع لك منه سلعه وتفاليدي وكي ترجع لك هذيك السلعه كي يرجعها لك اوتوماتيكمون هي رايحه تعاود تولي للستوك ديريكتومون تولي للستوك. اي حاجه ترجع ولا اي حاجه تخرج في الموديفيكاسيون تدخل وتخرج من الستوك. بالنسبه هنايا لاشا نفس الشيء بالنسبه للفورنيسور بالنسبه لي كونت تاع الفورنيسور باغ اكزومبل هنايا نكتبوا الفورنيسور 2 ونديرو ريشيرش راح يعطينا لو كونت تاعو ديريكتومون يعطينا لو كونت. باغ اكزومبل هنايا ما راني
راهو يساني هذا الفورنيسور يحسب لي ديريكتومون سول 37600 دينار اللي هو لو كومول تاع لو بون نيميرو 2 مع لو بون نيميرو 6. هنا هو يساني 18000 دينار وهنا هو يساني 19600 دينار. يحسب لي ديريكتومون لو كومول بلا ما نروح لهنا لاكاس وندخل ونشوف نفيريفي لي سولد تاع لي كليون. غير منا عندي افونتاج باش ثاني كنفيريفي لي كونت تاعي تاع لي كليون ولا تاع لي فورنيسور. فوالا. وهذا نورمالمون هذا واش كاين بالنسبه لا تروازيام بارتي تاع الشرح تاع لابليكاسيون امبيكوم. وفي لا كاتريام بارتي ان شاء الله نعاودو نولو باش نكملو نشرحو لي فري ديفر ونشرحو لا كاس وثانيك نشرحو لي ستاتيستيك واش عندنا فيهم لي زافونتاج. فوالا. ودائما كي تحب باش تاكتيفي لابليكاسيون تاعك دائما نروحو لهنا للمنيو وتكليكي على اكتيفاسيون دو لابليكاسيون. تخرج هنا تكتب ليميل تاعك الا كان عندك ايميل، تكتب نيميرو تليفون تاعك ودير انفوي. حنايا نريسيفي لو ميساج تاعك. ابري افوار ريسيفي الميساج تاعك حنا نعاودو نبعثو لك لا ليسونس باش تدخلها هنايا وتاكتيفي لابليكاسيون تاعك تولي اوبيراسيونيل. فوالا. ونتلاقاو ان شاء الله في البروشين بارتي. السلام عليكم.